الله ينعل ابوك بنت كلب. ده العيال بقت قليلة الادب قوي، بقيتوا صيع. كلكم على مخواجات بانجليزي دي يا مرتي. هل انت حبيبي؟ الواد ده اكتشاف. ساعتك بتكلمني؟ انا جيت. انا اعرف ناس كل ما تشوفني بتجوع. ده ليه؟ اصل بتاكل في نفسها. ايوه عشان اخش. لا بالراحه عليا. ايه دي والنبي، هو هاني ما وصلكيش عليا ولا ايه؟ ها بالراحه عليا، ده انا متلصق. اتفضل. صحيح الطاري دايما مفتري. يا قطه غربش. لو كان قال لي يا كلبه كان هيحصل ايه؟ اقسم بالله هيقول لي يا ولاد ما يديني. راح علينا يا عم. مش كده عليا النعمه بندوتر. كنت جامده وانا مش هحل وعايزه هي مش عايزه فك يوم من قلبي حضرتك راح زرنا انا شاقت مزدتك كانت نايمه في حضني في شقتك وقالت لي انك لا مؤاخذه قرر حياتك. دول بناتك عم هندي؟ اه اخس. البنت دي ليها مستقبل زي الفل. الله قالوا لي يا سوزي تبقى كده طبيعي ولا بتاكلي زبادي كتير؟ انتوا هتغلبونا مع بصيري حبيبي. انت باد بوي دماغه فيها برانوي خيل طلعت مش سوي. ابوكي على ابو امك. يلا بكره تجيلي مالك ومش هقول لك بطل انا نجس وهفشخك. بتقولي ايه يا ولية انت؟ بره بره. ولا طالع ولا نازل وقفان انت زي لقمه في الحوض. ما انتوا عايزينها ميغا تموتوا في اللغواصه تموتوا في يا امريكان يا ولاد الكلب. عيب عيب. يا الله غور الستين داية نسوان ملهمش لازمة عاملين زي اللي بنا بقصة. انا قلت لك طول ما انا في الساحة عمري ما هخليكي مرتاحة. ابعتوها لها يا اخواتي. انت مش مظبوط يا
عايزين نبقى محترمين مع بعض. ان عن ابوك ابن كلب. ابداع والله. الله يحييك. والله ابداع. الله يسعدك. الشارع اللي وراه ده انا راح اعمل لك محضر ابن فجره دلوقتي. يعني ايه يا عم يا فتوانة؟ اخلص يا جليل الرجالي. وحش بنوتي يلا برا من حياتي. يا بنت اهدي اهدي بقى اهدي زوية بقى اهدي. بقك مستفز، انت كلك مستفزه. سيبيني وهنا كده لما قعدت فكرت فيها قلت لا ما تتقفلش كده. تتقفل كبيره. قافله ليه بيا؟ اقتل وانت صاحب النصيب. بالكرش ده؟ صح؟ انت مخفي يا عرصه. هاتشيك ابو هاتشيك ابو كده. اوكي مثل مصوان شالك مش عارفه ترام. هتاخدوا فيها يعني هتاخدوا فيها. ودي نهايه الشريط واعلى دعيه. جبرت قضيت النهارده. اخلع يا اسطى. طبعا يعني لو عجبكم الفيديو شير ولايك ورنوا لجرس وصبري كريب. او سبسكرايب جايز. اوعى تنسى الشير والسبسكرايب.